فأقول بعض الناس مو مال احترامات. الله الله. بعض الناس مو مال احترامات. لا والله. ويراد لها العيون الوكيحة. اي والله. نصحناهم لحد ما يبس الريق، وأبد ما فادت وياهم نصيحة. انطيناهم قفانا ودرنا الوجوه، طعينا ظهورنا بس مستريحة. شلك بالتحبه وما يوافيك. مو بالله شلك بيه، الوفا أهم شيء. البخور اش نفعه ذا ما ينطي ريحة. أبدا والله. الدرب الزينة ما يحتاج تعلوم، الدرب الزينة ما يحتاج تعلوم. إيه. اللي يدفن غالي ميت يه ضريحة. أبد.